السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اسحاق، رجعنا لكم بمقطع جديد من Modern Warfare 3. بنلعب mode 3 v 3. Let's go. نشيل ال game حشو. والله انا ما اعرف العب اي سلاح، كل مرة يقتلوني. بلعب انا واجد اسلحة لكن نمسك نكون مع بعض، ها؟ ما الدرام، امسك بس لا درام. باقيين اثنين ضده. انت وين؟ تعال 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 عندي يا وحش يا وحش. طلع ذاك اللي معانا. هدونا عليه هدونا عليه. حرام والله. انا جلست العب بسلاح صغير، ما ينفع يا اخي، احس احيانا. Okay انا وانت حشو بس لا تدرعم. خليني امسك، امسك داخل انا. تعال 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 تعال. Okay مو تعال عشو، ما اشوف شيء ما اشوف شيء. لا حشو لا تدرعم، حشو لا تدرعم لا تدرعم، نحن اثنين. ما مدرعم، باغى امسك انا هنا، باغى امسك اول ما يجي اشلهم. هم هناك يصبونهم، يصبونهم هناك. Okay واحد واحد عادي يا اخي، عوضونا حد. مالك ليش طلع اللي معانا؟ ما اعرفه، حرام قسم بالله. يلا ما عليك، هذا سلاحي كنا. اقرب انا ما اركب scope. ايش رايك؟ يلا يلا ما مشكلة ما مشكلة، خلنا انا اعرف ال respawn ات، نحفظ ال respawn ات. شوف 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 شوفهم شوفهم شوفهم. respawn نا وين؟ هنا هنا respawn هم، يعني المفروض ما يوصلوا بذي السرعة. لا توصل، لا تدرعم، انا مسكناها عند الباب. بس نمسك نمسك بعدين درعم. Okay واحد راح. يرمي قسم بالله حرام والله. الزقه فيني قسم بالله، مو ذا الحظ مو ذا الحظ. اثنين فازوا اثنين، حرام ذا اللي ضدنا ما نفسي ما يسوي شيء. راح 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 ثاني، راح راح. وين؟ فوق فوق. وحوش easy. علمهم انا علمهم والله. شلينا ال game لو انت شليناه. جاينا والله، لو ما شليت انت جاينا انا. هو جالس عند ذيك لا؟ ايوه خلاص وماشي وقت ترى. بنمسك هنا، ما نروح ما ندرعم. انا ادخل داخل، ادخل داخل. شلوها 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 بسرعة بسرعة شلوها. يا الله شلوها. مشكلة حشو، تعرف كيف صار؟ انا على بالي انت قريبها ترى. انا حدرعم علي، انا حدرعم عليك اكثر خط. الله حرام والله، لعب حلو والله. Again again again، سوينا شيء والله. هذاك الفريق الثالث ما يسوي شيء والله. لو شال مرة واحدة عشان هم يمسكوا نحن نحصل فرصة، ما حصلنا. انا شوف، انا ما ركزت على ديك العلامة وين بالضبط، ولا كنت ما بجلس هناك. انا تو جلست هناك سنتين عادي عادي، ما ركزت وين ذيك البوم. شو تمسك يسار نمسك داخل داخل. افزع لك؟ افزع افزع افزع. تاخرت، ركزت كنت. واحد منهم باقي واحد. عله باقي اثنين يعني. عله قسم بالله عشان مو ذا سلاح يا اخي. والله ما تعرف تلعب اي اسلحة، والله ما تعرف. عندك سلاحين حلوات، SMG وذاك بس. اخ قسم بالله. بعدين دمدم قلنا انا ضربته ما مات. هذا وين رايح؟ وين ال bomb هذيك اللي روح عندها. او يسارك هناك، يسارك. شافوه حشوه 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 بس خلاص حشوه والله. ثلاثة باقين لا من تيمهم. لا ما ثلاثة، اثنين. هذا وذاك وهذا واحد وواحد ربيعنا. خلي تعال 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 معي تحت تحت ها تحت النفق يمين. امسك هناك امسك هناك امسك هناك. انا بمسك هناك. شوف والله انت زق. مطر شباب، مطر داز يطيح من فوق. كيف انت قتلته وانا طالع اللي احمر؟ يعني انا اللي قاتلنه. ما اعرف والله، يمكن glitch. ما في الطلقة الاخيرة جاتني ان انا اقول لك هنا نمسك، ما نروح مكان. ادخل داخل بس انا. دخلت. 30 seconds left. معك. واحد هنا. خلي عادي. يلا مدمجنا باقل شوية. وحش. I got you. 10 seconds remaining. Changing max. 1-1 requesting recon and covering your توكم UAV. ها يلا دخل علي اسحاق. حشوني. حرام والله ما رحت عني انت اسحاق، انا قاعد اشغل UAV. يا والله تعرف كيف مفكرت انا؟ ما حد باقي اللي فوق. وش قلت؟ ايه ثلاثة. والله العظيم قلت الباقي اللي فوق. كلهم في ما ظني بعده. يا والله حرام قسم بالله حرام. والله استعجلت، ما باين هذا ال game هذا يشلوه. I saw the light. On your six. Reloading. On your six. باقي بس. 30 seconds remain. يا وحوش يا وحوش يا وحوش. حبيبي. دوك الايم درعموا علينا، هذا غلطهم يعني اللي يسويوه. ما تدرعم حبيبي. نفس المكان، لا تحت هنا. امسكها امسكها، نفس الحركة. كلهم عندي. واحد فوقك عندك ها؟ واحد بق واحد. فوق. عندك تحت. يلا صعدني اسحاق، لا ترجع. لا كم موت. لا ترجع اسحاق، لا ترجع. دمك قصع قنبلة. كمل حرام عليك كمل. هو شوف يا اخي مدمج قسم بالله دوكا. والله ليش ما يموت؟ وش ذا الغش؟ كمل ضيعت انت، دسيت. كمل. حرام قسم بالله، حرام يفوزوا والله، حرام يفوزوا ذا ال game. كانت ذيك حلوة كانت ذيك مكانها حالنا حلوة. منا. هذه هنا عندي ها. غدره اسحاق جيونا. تعال help ساعده، قتله وتعال. help. عينك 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 عينك. هذا ربيعنا. 30 seconds remain. On your six. واحد من فوقه. اقول لك هنا واحد. ها عندي مرة عندي في الدرك فوق. قتلني. لا حرام، لا قسم بالله. It's a stalemate. قسم بالله ضيعت، انا ضيعت.